اللهم صل على محمد وآل محمد. ذن الدرر علاوي، وهاي الشوربة السيريلاك، يعني شوربة ما شاء الله، يعني ترهم للبلابيل. هذا السيريلاك مال علي الصياد، ترهم للبلابيل، ترهم للدرار، كل شي ترهم. يعني شوربة ما شاء الله درجة أولى، والطيور ما تن عليها. طبعا مرات اكضراسن على مود ما يتدمر الطير. هاي حبايب باعولها، هاي نتيجتها. هاي حبايب قدامكم الطيور ما شاء الله. ها باعوله، ها حبايب خير من الله. ها اخوي علاو باعلهم، باع الحوصلة شلون انترست ما شاء الله، شبعان وخير من الله. باع الحوصلة هاي شلون انترست، خير من الله. هذا السيريلاك خير وبركة. تحياتنا لكم، اخوكم حيدر الرئيس.